في ذمتك. ليش فيه؟ اغراضي فيها. جبت كيك نحن خلاص. ها وش فيه؟ اغراضك ايش؟ ما دق على راسي، دق على ابو هيا جاي. خله قريب. ارحبوا ارحبوا، ترحيب المطر. مساكم الله بالخير جميعا، يلا حيهم. مرحبا. الجو ما في حيله، طربانين على الاخر، مروقين. يزيد ريحة الحطب، شمها. من عقبها موتي هزم وقوف دار شبايبها. تدوم حياتك. share يا اخوان، شيروا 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 في كل مكان. ايه حين باك الله يطول عمرك. واحد كاتب اذا لبس الحوش تاكدون باهج يصور اليوم الثاني. شد بالك صادق. اجدو السين عليك. شدنا صادق. اكيد انها عايد. لا هو خالي. ارحب بعايض. احنا باك ارحب ملايين. طولت يا ولد. منار منار يا نفسي والله رحت قلت بالها البنات عندي تبعه. سلامات والله. الله يسلمك. خارجين من الشر. يمكن تقريبا 5 دقائق. ارحب بعايض. الله يبقيكم، يلا حيهم. ارحب ترحيب المطر. ما عاد يمديك، ما عاد يمديك تحذفها لانك في بث في 5 يعني شو السنابه مبك يدري انك كلش. منار منار. الله يبقيك، كانك طولت علينا يا ابو عاد. والله رحت التباله. يا مرحبا والله ومسهلا. حق الابراج ايش فيها؟ وش البث ما معلق؟ يا الرسائل عند واقفة دقيقة. للحين ثقة؟ رجع تمام. جيب محول. تبي اشغلك اضاءة يا ولد؟ شغالة يا قلبي. اضاءتك ذي. شغالة. هذه. ايوه شغالة شغالة. غنى بها شاجسي والفكر غايبها. شوف ضحك الله بالنور، مرحبا وسهلا والله. شلونك عساك طيب؟ طيب، طب حالك؟ طمنا عنك. والله بخير، بشرني عنك. معك والله الحمد لله. شو امورك؟ شو صحتك؟ الساعة الطيبة اللي شفناك فيها. الله يسعدك، لي الشرف والله العظيم. يا هلا والله ومسهلا. ودك كذا امرني يعني تحدي خفيف كذا لطيف، ايش رايك؟ على الخشب. حياك. طيب اللي بعمرك. حياك حياك حياك. يا اخوان ظلام صدق ما تشوفوني. من وين ما شاء الله؟ من السعودية الله يحييك. الله والنعم، حي الله اهل السعودية. الكاسات موجودة. من وين يا استاذ خالد؟ من الامارات يا بعد روحي. ونعم. نعم. ونعم والله. حالك؟ محسن يا محسن، تبي تصب؟ عمرك طويل والله. عمرك ما يقصر، حياك الله حياك الله. حي ربعنا، حي ربعنا. يا هلا والله ومسهلا. حبه والله ما قصرت. بس ذوق الشاي واحكم بسرعة. شاي واحكم. سم. يلا. حي والله ذا العين يا نور 45. علي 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 الصوت. العب. مستني العب. العب يا جوز. لا خليني اطفيها. وقف الداعم عندك شوش. انا كذا اكلها. سلام محمد، سلام حيكم الحي. العب. فوق فوق. ايه واضح ما تحب الكاميرات. حاكم مثل محمد اللي حول ابادل الشاي. العب. سو كذا سو كذا. العب. انا حبيبي شعبان. هاد هاد هاد. ايه خالد خالد العب ذي العب ذي. ايوه ايوه. ايش رايك فيني؟ بالله شوف بالله ايش رايك فيني؟ اعرف العب اماراتي ولا ما اعرف؟ شوف تحت تحت. ايوه ايوه. ها ايش رايك؟ حيك الحي. إيه تسمونها اليوله انت؟ ايه اليوله. ايه اليوله. والله اني اذكر وانا ورع كان يجي برنامج عندكم في قناة سما دبي. هذا إيه الورعين اللي يلعبون في الساحة اللي فيها خد. ايه صح. وش اسم البرنامج؟ والله اني اذكر البرنامج. لا هيدا هي اليوله، هيدا هيدا. ما في حد ما في حد ما اشترك فيه. كذا ايه يلعب اليوله تصفق لها عجوزه في راسها. من هو؟ عندها دراهم. واحد يلعب اليوله في الجنادريه، اذكر تذكرونها؟ انا اذكر سما دبي كان يجي عليها كان يجي برنامج في سما دبي ورعان اماراتيين صغار يمكن اعمارهم 10 سنوات يلعبون كذا. يمكن 15 سنة تقريبا، 8 15 يمكن قبل 10 سنوات اذكر وانا ورع والله. ترى يعني انا احب اللعب هذا من يوم اني ورع، ترى تحس بانها امس اليوم. ترى اني العب اليوله لعب. مشكلة السلاح ما يصير في البث ولا كان بنيول من الخاطر بعد. بس الباند. الله يسعدكم جميعا. هود هود. ارحب يا ابن شعبول، حي والله ذرة، الله يسعدك. حي والله ذرة. محبة، حب كبير. حيك. لا. ارحب ارحب ارحب. لب عينك يا سعود. لبى عينك. حي والله ذرة. يستاهل يستاهل ابن شعبول. تحس باني بحكم عليك؟ اللي تامر فيه انت. ليه؟ بدون جولة تامر انت. تحس باني بحكم عليك؟ ما هو بول انت. مشغلين اليوله وذي وتبيني احكم عليك. حب كبير لك والله، طولي بعمرك. يا مرحبا. ولي شرف والله. انتبه اني اصيدك ثاني مرة. صدقني بيننا ان شاء الله الجايات. يا مرحبا يا خالد، الساعة الطيبة والله، تشرفنا بيك يا حبيبي. بعمرك، شرف لي، الله يسعدك. الله الله. يا مرحبا. بيننا. يا مرحبا. يا مرحبا. حياك. تراك لحالك انت. اوه راح. خلاص. ابن شعبول تعال يا ابن شعبول بالله، خليني اسطرك شوي. يزين الظلمة، الظلمة حلوة. حق داعم. هلا هلا مسعود، هلا والله. ويش؟ يوم يدعمك ما تحكم. ما اقدر اني ضيفن علينا ومشغلين شارك الغي في سمة باي، تبيني احكم عليه؟ عني بلعب تحدي ذا الحين ثاني ينزل عندي 3 اسود. انقلع والله ما عاد ذوق الا كلب منزل. ليه مسعود؟ بس دامك بس يدين تسمني بحكم عليك. سجلها في الملاحظات. يلا. عبد المحسن يا ابن ابي، الحق الضوء، انا شو اتفقنا عليه قبل البث؟ الضوء بعد في عيني. ايش اتفقنا عليه؟ ايش اتفقنا عليه؟ شغي ضاع. والله الجو كذا حلو يا رجال. ظلم ما نشوف. اشوط جعل الله العافية. جعل الله العافية. الله يعافيك. ترى جوي اليوم ماشي. ماشي. ام مرام ممسي، ام مرام والله ما لسه عندنا مجال. يا الله. احس اني مشتاق يا عيال، بس ما ادري من انا مشتاق له. احس ان فيني معروف. ها؟ هل تشتاق؟ احس اني مشتاق يا رجال، بس ما تصدقون من الساعة 10 احنا متسدحين في الاستراحة كذا، سولف علينا عبد المحسن ويعلمنا بموقف، وشوي واسولف انا، وشوي يسولف الواوي، شوي قال ميدي عبد المحسن يا تقوم افتح بث. قلت ما اروس يعني، ما انا مشتاق بس ما ادري من مشتاق. قال يا رجال الشوق للبث، روح افتح بث. قلت يا ولد انت تشوف كذا، جعل الله في العافية يا فايز. الله يعافيك. يا ولد انت تشوف كذا يا ابو عايد؟ قال لي والله انا اشوف انك تروح تفتح بث كذا. ما ادري من انا مشتاق له. انت مثلي يا فايز مشتاق؟ مشتاق قوة احنا ترى. وانت يا وانت يا عبد المهدي. انا سر ليلك السين عليك ما كسري ذا العطل. لا لا اشتياق ما عشنا يا ابو. ها؟ مشتاق انا؟ ايه مشتاق. انت خلك عندك. مشتاق يزيد الراجحي خويي. في ذمه. استراليا راح شغال بعد اول. مشتاق بعد اسمع، مشتاق الباب. الله والله كذا ما ادري من انا مشتاق له. صدق يعني. لا قلت تكفى يا عبد المحسن الحق الضوء، تعال عد. لا المرة الجاية عليك انت. ليه؟ والبث منبه. منبه؟ ايه. به رايلين يقولون هذا دي يسدون عليك. تم تحس مني بقول لك شيء ماني بقول شيء. مشاري فاتح؟ حط اذا الصغيرة دي. ها؟ حط الصغيرة دي، حط ضربها. تبي تحط يا ابو عايد، لا تقول لي. ليه مسعود ايش الطريق؟ حق رفيق. سمك الغير في سما دبي كان كمدي. يا سايق الموتر نبي نصل سريع. تبي تصحصح؟ ايه تسوي. طيب. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا بهايز. اهلا وسهلا بطوني الحصني من طول الغنيم زي بالغيبيت. يا اهلا وسهلا، اهلا وسهلا بطوني. كانك معلق على الدوري الايطالي، شبك؟ شلونك تؤبشني؟ ولا منيح كيفك؟ صك زرارك ذا مسوي لي فيها، يعني اني انا الولد ال cute اللطيف اللي بياخذ ما له شغل، ما له زرار، ما له صك زرارك يا ولد، ما له زرار. هي اني غبت منك اسبوع، غبت منك انا اسبوع، قمت تلف وتدور ولا يوم اني مراقبك يوميا. رجال تعرف شنو المصيبة؟ غبت اسبوع ورجعت عليك قبل امس اقطع الرياجيل. غبت ورجعت وانت من اقطع الرياجيل. بوند يا انا وش دخلني مع ذا؟ انا اللي ارسل له like يا اخوان، like. ما جايني، مو مني ما اجاك شيء. like like like، الورع ذا قليل حي. جماعة كبسوا على الشاشة، كبسوا على الشاشة جماعة، هالورع هيدا لا يفوز علينا. كبسوا على الشاشة، هالحصني الطقوع ما يفوز علينا. كون هالرخمه لا يفوز. يا ريجيل ايه يجيني انا حب كبير اللي ارسلت لي، نسيت والله اني نسيت. زين لا لا زين حب هذا اذا دخلت انا وياه اطلع ب ban. هلا ما عندك الا زعوي، انت اللي بتغلط. ادري هلا جالسين مسوين فيها امره ومطر وما بعرف شو بالبر، وانتم جالسين بالغرفة، لا تكذبوا على الناس. شفتوا؟ بنكشف كذبتهم بسرعة، شفتوا؟ جماعة 60 600 600 تكفون يا ربعي يا عزوتي. وين مسعود وين حيك شكرا يا قمر، شكرا معكم للدبر. سلامي والله عليك. كملوا الدبر جماعة. سلامي والله عليك. كافو يا قمر يلي على طيب زارية، بنت الكويت، بنت النشامة، بنت الأجوادي. ايه فنجانك مشروب الله يحييك. الدبر صب يا ولد، صبه وحقنا. صب الورع ذا ما عاد الا الورع ذا يفوز علينا. ما بقى الا ارخم الرخامين يفوز علينا. هذا من يوم فتح، من يوم عرفته ما فاز علي ولا هو فايزين علي. امتعوا من يوم ما انا افوز عليك يا شباب. like يا اخوان، like like، سوي like، سوي like. مع ال double ال double تكفون. والله ارحب في واحد اصلا طيارة من سالم شمروخ. حيك يا سالم شمروخ، سلامي والله عليك. حي والله ذا الراس يجري النار، كل واحد ياخذ جسمه من الورد يا اخوان، كل ياخذ جسمه. كل ياخذ جسمه. جسمه يعني الجسمه صح؟ كل واحد ياخذ جسمه يعني كل يعني ياخذ حقه. جسمه. ارحب يا خالي الجلدة، ما تدعم الا نظاره. ولا نسيت جويع معليش. كفو كفو متنوخه متنوخه. كفو يا جماعة شدوا. حيك يا فايز حي. يا عاد نبي اسد اسد. ارحب القطار، ركب فيه طوني وطشره تطشير. حيك يا خالي. والله غميزه. لا غش خيلك بيدعمك الجربوع. نار جيلي نار جيلي نار. عايز وش ذا الاسم؟ كفو يا خالي، كفو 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 كفو. سد حلقك يا وجه البيض. مطنوخة، شكرا مطنوخة. ايه بهايج وينك مختفي؟ بديرها، انت ارسلت لي على السناب تقول اعطيتني رقمك وتدق علي، دقيت عليك ما رديت. كذاب والله اندقيت عليك دقيقة. والله ما عندك الا زعوي. ما جاني رقمك. هلا ما جاك رقمي اخر 606. 606؟ طيب 606 هذا رمز. 606 اي والله رمز. ما جاني 606. خالنا تطور صار مع فلوس. خالي خالي ايه خالي ترى. دق علي هلا خليني اشوف.